اهالي حي الاعلام، ال item الجديد مطعم تباسكو، الفرن والمعجنات. مطعم تباسكو بعد الرقم الصعب بحي الاعلام. بعد ابو ياسر يقول اخسر له، تعال طب لي بس، تعال صور لي. ابو ياسر متراهن عليها، يقول 1700 يجي يوزنها واخسر له دجاجه. اربع انواع تمن. اسالك سؤال، اذا جاوبت عليها تربح ويانا دجاجه مقدمه من مطعم تباسكو. من هو مخترع المايكروسوفت؟ ابو ياسر. قصد دجاج. شوفوا بطريقة تباسكو. مطعم تباسكو مو بس اكلات شرقية عندهم، اكلات غربية كذلك عندهم. البيتزا بانواعها، دولمه عراقيه. زعلانة رجلك متعارك وياك، ما طبخت له دولمه، لا تهتمين. كف اربعه، جايك خطاب، هو حايره شو توكليهم، لا تهتمين. قاعدة متاخرة وما طابخه، لا تهتمين. الحل يم مطعم تباسكو ب 10,000 دينار. بيتزا باباروتي وبيتزا بالدجاج، ماكو منافس له، ماكو ابد، ماكو منافس له. شوف المندي، باع المندي، شوفه، شوف النظافة والمطبخ. احنا اي مطعم نطب له لازم نشيك المطبخ. احنا يم مطعم تباسكو، وين المكان؟ بغداد، حي الاعلام، شارع سوق اميمة بالنص. هذا شوفه، وحياكم الله. يلا تعالوا.